سورة الإخلاص. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. أبوك تسبيح. أبوك تسبيح. سبحان ربي العظيم. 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 سمع الله لمن حمده. سمع الله